السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا فيديو اليوم راح اسوي بيه تحدي اكل كل انواع الاندومي. طبعا جبت انواع كلش هواية الموجودة هنا يعني يمنا. جبت هذا، ما اعرف اسمه الصراحه، جبت هذا بس كلش حار. هذا ثاني الحارات كلش. هذا الثاني، هذا الاحمر، ما اعرف، خليه هنا يبين. هذا واحد، خليه هنا. هاي النوعية الثانيه، ما اعرف اذا تعرفوها. وهاي النوعية وهاي النوعية. طبعا نعطيه نفس النوعية كذا، يعني هاي النوعية تقريبا، هاي ثلاث نفس النوعية، وهاي نوعية مختلفة، ذاك الرابع نوعية مختلفة. الأنواع مالتهن، وهني نوعية. من هذا ومن هذا واحد، هذا العادي اللي كلكم تاكلون من عنده. تمام، ذني كل، طبعا هاي كلها راح احفظهن، هم ذني، يعني ذني كلها راح احفظهن، وذني اقوى شيء، يعني ذني فوق اقوى شيء. وياهن جبت من هاي النوعيات، يعني ذني هم راح اخبطهم ويا هاي، ذني الاثنين. يعني كل انواع الاندومي جبتهن، وجبت وياهن حليب على مود لان راح تصير كلش حارة. طبعا هو الجو بدون شيء حار وبغى يصحط مي. وجبت وياهن كاتشب وهذا المي الحار. راح افتحهن هسه كلهن وراح اخليهن هنا هاي كلهن هنا، اخلي فوقان المي وراح احطهن واشوف اقدر اكل من عندهن شوية لو لا. تمام، فخليكم ويا المقطع. خلينا نبدي هسه نفتحهن ونفرغ بهن شوي شوي. اول شيء خلينا نقلب، نفرغ ونشوف. طبعا انا اول مرة اجيب من عندهم الاندومي الكبار، انا كل مرة اجيب منهم يعني هذا عادي، هذا وهذا. خلينا نبتديهن. اول شيء هذا، يعني بهارات، فلفل. طبعا هاي كل انواع الاندومي راح اخليها البهارات مالتهم كلها، ما راح اخلي نوعية، ما راح اخلي من. اعتقد راح يصير كله طيب، شيء على شيء ما هسه راح نبدي بهن. هذا، هاي النوعية، هاي You made monster. You made a monster. ريحة ما احكي لكم عليها. You made a monster. نخليها هنا على الحال، ننزل شوي شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. You made a monster. صراحة ما تخلص هاي الكمية، ما تخلص. طبعا شباب، ما اقدر اكمل هذا. اول شيء كمية كبيرة، شو طبعا شغلة ثانية درجة حرارة يعني مال الاندومي كلش، يعني كلش حار والجو حار. تمام، طبعا كلش حار يعني الاندومي. وما اعرف يعني صراحة شو احكي بعد، ما اعرف. ف لين انا راح ينتهي الفيديو، اشوفكم فيديو جديد. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم بفيديو اليوم، نستمر بهيك الفيديوهات لو لا.